عليكم، الحمد لله بخير. عليكم السلام والرحمة. شلونك ست فاطمة؟ الله يحفظك ويوفقك ان شاء الله، الحمد لله بخير وعافيه. شنو اسمك؟ مجتبى من البصره. حيا الله للبصرة، بصرة لو بصرة؟ بصره بصره. بصرة. او بنها. اني لو انا؟ انت اكيد. انتم شو تقولون، اني لو انا؟ احنا نقول انا. انا، اي، شو نسيت؟ چا وچا. چا لو لعد؟ چا. انا اقول لك لعد. لا، احنا نقول چا. على راسي. يقول للبصرة. چا وش حالاتك چا؟ چا شنو هي الحكي بلا چا؟ شنو هي حالاتي يا؟ چا شنو؟ شنو الحالات بلا چا؟ اي شنو الموضوع؟ حلوة لاهل البصرة. طبعا. وقلهم. هي من اهل البصره، بعد انطلقت هي، هم اكو عندكم بغداد يقولونها بس بنسبه قليله. طبعا، بس هي اصلها انه من اهل من جنوبنا، من جنوب عراقنا الحبيب، اهل العماره، اهل البصره. اكيد تحياتنا لكل من يقول كلمه چا، شحالاتها عندكم، وحيا الله كل اللي يقول لعد. احلى شيء لهجتنا العراقيه تختلف من اهل الجنوب لاهل الشمال لاهل المحافظات الوسطى، لاقليم كردستان، اللغه الكرديه. فتحياتنا لكل شعبنا الحبيب، لكل محافظاتنا، محافظه محافظه، منطقه منطقه، شارع شارع، وبيت بيت. شلونك؟ بخير عافيه. عندك ببغداد؟ والله جاي القي شعر هنا قدام الناس. جاي من البصره لهنا تلقي شعر؟ اي طبعا. يلا. ومن الصدفه لقيتك طبعا. يا هلا ومرحبا. اجمل صدفه. okay، شكرا. مرت سنه واختفت كل احلامي، الدنيا قالت ما حد يدوم للثاني. يا وقت راجع نفسك من جديد، مو مثل ذيك السنه تلقاك عيد، وانا مشتاق ولفي عني بعيد. انا مشتاق ولفي عني بعيد. بعيد، هذا الوقت غير صوتك ما اريد، كون وياك اعيش احلى ايامي، كون وياك اعيش احلى ايامي. اجاوبك؟ جاوبيني، للعلم هذا انا كاتب هذا الشعر. شعرك اللي قريته انت كاتبه؟ اي نعم. صح لسانك والله. تسلمين. يلا نجاوبك شعر. قبل سنتين وسنه ايش قد كنت احبك؟ انت يا سادس فرض كنتي بصلاتي، انت يا اغلى الرخيصين بحياتي. حلو؟ صح لسانك، يخبر. فدوى العيون. يا. سلمنا على اهل الله يحفظك ان شاء ترجع الله، وكلكم على راسي. الله يسلمك. من الشمال لجنوب العراق. الله مع يحفظك ويوفقك ان شاء الله، الله يبارك فيك عزيز.